السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا التعاون الاقتصادي هل يكون وسيلة لإنهاء الصراعات السياسية؟ سأتحدث عن عن هذه الموضوعات، أتمنى 10 دقائق تكفي الاقتصاد والأمن القومي، المنظمات الاقتصادية الدولية، أهداف المنظمات الاقتصادية، تحديات التكامل الاقتصادي الإسلامي. من المشكلات الاجتماعية ومشكلات الصراعات السياسية أهم مجالات الاستثمار في, في الدول الإسلامية التكامل الاقتصادي بين الدول الإسلامية منظمة التعاون الإسلامي والأمم المتحدة المشاركة في حل الصراعات الأمان في العمق صرح رئيس هيئة الأركان العامة للقوات المسلحة الروسية أن في اعضاء منظمه شنغهاي للتعاون ان لا يمكن ان تنجح المنظمه في المجال الاقتصادي الا عندما يتم تدعيم الامن القومي الامن الاقليمي ويجب ان يكون هناك تعاون اقامه تعاون عسكري ايضا. اذا النجاح عشان حتى يضمن تعاون اقتصادي لابد ان يكون هناك تعاون عسكري وتعاون وامن اقليمي. بعض المنظمات الدولية مجموعة العشرين البريكس شنغهاي الاتحاد الأوروبي منظمة التعاون الإسلامي اتحاد أوراسيا مجموعة العشرين تضم هذه الدول الكبرى الاقتصادية منها ثلاث دول إسلامية اندونيسيا تركيا آم، آم، السعودية مجموعة البريكس طبعا تشمل روسيا والصين الهند جنوب افريقيا البرازيل حجم تعاملها كما نرى 42% عدد سكان الارض 10% انفاق عسكري عالمي 40% مصادر الطاقه يعني كما نرى الصين لو اتجمعت كل الدول المشاركه في البريكس نجد ان الصين تحتويها جميعا يعني الخريطه دي جميله لانها بتقسم العمل او الموارد بين الدول المشاركه في منظمه البريكس يعني روسيا الموارد الموارد المعدنيه الصين القاعده الصناعيه القويه الهند الموارد الفكريه جنوب افريقيا الموارد الطبيعيه المنتجات الزراعيه في البرازيل لو استطاعت منظمه التعاون الاسلامي ان تقسم الدول الاسلاميه وتحدد امكانيات كل دوله حتى يتم التعاون فيما بينها طبقا لامكانيات كل دوله دي منظمه شنغهاي طبعا الصين وروسيا اكبر الدول وبينهما دول وسط اسيا وانضم اخيرا الهند وباكستان دي الاتحاد الاوروبي والخريطه تشمل استثمارات الصين المباشره في الاتحاد الاوروبي تصل نسبة التعامل الاستثمارات في الصين في بريطانيا 15% إيطاليا 11% فرنسا 9% ألمانيا 8% الصين الحوت الكبير يعني يعني الاتحاد الأوروبي دول اقتصادية كبرى لكن هناك بعض المشاكل في هذه الدول أيضا تعاني من مشكلات اقتصادية فاليونان مثلا نسبة البطالة 26% 26.5% حجم الدين نسبة الدين العام لحجم الإنتاج المحلي 177 في إيطاليا 132 في حجم الدين البطالة 12 في أسبانيا 97 في والبطالة 24 في كما نرى هذه المشكلات الاتحاد الأوروبي طبعا دعم هذه الدول باعتباره ضمن المجموعة منظمة التعاون الإسلامي كلنا تحدثنا عنها هي إحدى المنظمات المنافسة للمجموعات الاقتصادية الكبرى الاتحاد الأوراسي طبعا على رأس روسيا وضم إليه مجموعة الدول الإسلامية المستقلة عن الاتحاد السوفيتي اللي هي في وسط آسيا ومعه أرمينيا وروسيا البيضاء هذه الدول مجموعة الدول التي استقلت عن الاتحاد السوفيتي تم ربطها مرة ثانية بروسيا عن طريق الاقتصاد. ف 49% من الناتج المحلي الاجمالي لطاجكستان يعتمد على الحوالات المالية من روسيا، وكذلك قرغازستان 30%. هذه هذا التعاون الاقتصادي الذي تم بين روسيا ومجموعة الدول المسلمة المستقلة عنه، ربطت اقتصاد الدولة وسياسة الدولة الدول هذه الدول بروسيا مرة أخرى. هذه مقارنة سريعة بين مجموعات المجموعات الاقتصادية طبعا شنغهاي والبريكس فيها الصين في كل الأحوال صعب المقارنة الاتحاد الأوروبي والاتحاد الإسلامي ممكن منافسة 19 تريليون 21 تريليون من نسبة الاتحاد الأوروبي ده الناتج المحلي حطيت الصين وأمريكا هي ليس مجموعة لكن دولة كبيرة تنافس المجموعات الاقتصادية الأخرى أهداف منظمة شنغهاي هي لم تكن اقتصادية فقط، هي بدأت اقتصادية ثم دخلت على ال الأمن الأقليمي والتأثير في القرار السياسي الدولي أهمه إضعاف الدور الأمريكي حيث طلبت بغلق القواعد العسكرية الأمريكية في دول وسط أسيا التي يتضمنها المنظمة عدم استحواذ أمريكا على النفط والغاز في منطقة بحر قزوين وأسيا الوسطى إقامة تحالفات جديدة في, في هذه المنطقة ردا على العقوبات الاقتصاديه الامريكيه، ساعدت روسيا دورها كقوه عظمى حل الخلافات الحدوديه بين الدول الاعضاء، كان هناك خلافات حدوديه الصين مع الدول الاسلاميه وروسيا مع الدول الاسلاميه، فتم دمجهم مع في هذه المنظمه للتخلص من هذه الاشكاليات، واظن ان احنا لابد ان نحاول ان نقوم بهذه داخل دولنا الاسلاميه التي هناك خلافات بينها على الحدود. الاتحاد الاوراسي حمايه الانظمه الاقتصاديه اهداف الاتحاد الاوراسي حمايه الانظمه الاقتصاديه للدول الاعضاء زياده الاستثمارات المتبادله بينهم تنسيق السياسات النقديه حريه نقل السلع والخدمات ورؤوس الاموال والعماله والتجاره والطاقه والصناعه والزراعه ضم اعضاء جدد للاتحاد تحديات الاقتصاد تحديات التكامل الاقتصادي الاسلامي كلنا تحدثنا عن الفقر والجوع و... ونسبة البطالة ويعني هذا الجراف يبين مؤشرات البطالة في بعض الدول الأمية تصل إلى 50% أو أكثر الفقر نسبة كبيرة في دول كثيرة من دولنا الإسلامية البطالة قنبلة قنبلة موقوتة يقول فكتور هوجو تبدأ الحرية حيث ينتهي الجهل وهذه البنت التي تنظر نظرة تصر على انها ستحصل على حريتها وكرامتها ما دامت تعيش على هذه الارض. تحديات اخرى هي تحديات سياسيه، حروب في الدول سوريا ليبيا اليمن نموذج، تدمير المتمثل في الاحتلال مثل العراق ثم اعاده الاعمار، الصراعات الحدوديه بين الجزائر والمغرب التي يمكن حلها عن طريق التبادل التجاري بين الدولتين. الحصار الاقتصادي طبعا لبعض الدول مثل غزه وقطر. اذا كنت اعاني من الفقر والجهل والمرض فاعالجه بانني استثمر في موضوع الامن الغذائي. وعندنا من الاراضي الزراعيه في بعض الدول الاسلاميه ما يكفي كل الدول الاسلاميه. الاستثمار الحيواني كذلك والثروه السمكيه وتعد اندونيسيا الدوله الثالثه على مستوى العالم في الانتاج السمكي. طبعا الاستثمار في التعليم وامه اقرا لابد ان تعود ان تقرا من جديد. الاستثمار في الصناعات الدوائيه والاجهزه الطبيه. طبعا الاستثمار في البنيه التحتيه وخاصه في هناك مناطق حدوديه مهمله والمناطق الفارغة يملأها العدو يعني مثلا بين الجزائر والمغرب منطقة الصحراء التي يتنازع عليها الدولتين ملأها الأمم المتحدة بجدار عازل فالبنية التحتية تربط الدولة ببعضها البعض والتنمية في الحدود يحمي الدولة من أي تدخل التنمية في مجال العقارات والمباني سابقة التجهيز لأن عندي كثير من المشكلات عندي مخيمات اللاجئين في بنجلاديش عندي مخيمات في في تندوف في الجزائر عندي سوريا عندي في سكان المقابر في بعض الدول فلابد أن يكون هناك تعاون في هذه المجالات خلاصة ما نتيجة كلام. لم افهم افضل النظم التعليميه في العالم كوريا الجنوبيه نمره واحد اليابان سنغافوره هونغ كونغ فنلندا المملكه المتحده كندا يمكننا دراسه النظم التعليميه لهذه الدول والاستفاده منها بما يناسب مجتمعاتنا الاسلاميه التكامل الاقتصادي بين الدول ممكن تكون هناك منطقه تجاره حره بين دولتين او اكثر اتحاد جمركي السوق المشتركه اتحاد الاقتصادي يشمل تنسيق السياسات الاقتصاديه والماليه والنقديه والسياسات الاجتماعيه وتشريعات العمل والضرائب بين الدول الاعضاء. مرحله الاندماج الاقتصادي اعلى مرحله توحيد السياسات بيتم فيها ايجاد سلطه اقليميه عليا، جهاز اداري مسؤول عن تنفيذ هذه السياسات، توافق كل دوله عضو على تقليص سلطاتها التنفيذيه الذاتيه وخضوعها للسلطه الاقليميه العليا وهذا يعني الوصول الى التكامل الاقتصادي الثاني مقارنة بين منظمة التعاون الاسلامي والامم المتحدة. الحقيقة الامم المتحدة نجحت في ان تقسم السودان الى شمال وجنوب. ولم تستطع ان تقيم استفتاء في منطقة كشمير ذو الاغلبية المسلمة وصدر قرار سنة 1948 تحت اشرافها ولم يتم حتى الان. كذلك فلسطين كانت هكذا واليوم بمساعدة الامم المتحدة اصبحت اقل من 15% من الارض لصالح الفلسطينيين آه تم إنشاء دولة آه تيمور الشرقية على حساب إندونيسيا يعني آه تشجيعا لباقي الجزر أن تنفصل عن آه إندونيسيا الدولة المسلمة الصومال كذلك 22 ألف جندي أممي في الصومال لمدة 11 عام بتكلفة سنوية مليار دولار ولم تنجح حتى الآن في إنهاء الصراع لماذا لا تتدخل نظام التعاون الإسلامي حل تلك القضايا بديلا عن الأمم المتحدة؟ لا يمكن أن نقبل أن تكون أحد أهداف الأمم المتحدة هو القلق والتنديد ولا يمكن أن نقبل منها عدم قدرتها على الوصول الى مناطق الصراع لتقديم المساعدات الإنسانية كما في سوريا واليمن ولا يمكن أن نقبل منها أن تقف موقف المتفرج من قتل المهاجرين والفارين من القتل في البحر المتوسط وتكتفي بحصر الأعداد تقييم أداء منظمة الأمم المتحدة تجاه دول العالم بات ملحاً فهل الفيتو الذي يجعل الخمس دول تتحكم في قرارات المنظمة له علاقة بالديمقراطية والعدالة؟ دول الفيتو الخمسة يعد أحد مظاهر الدكتاتورية الدولية التي تحاربها الأمم المتحدة فكيف تحارب دكتاتورية هي تمارسها؟ تلك الدول ما زالت تسيطر على باقي دول العالم من خلال الأمم المتحدة ومجلس الأمن أين تمثيل قارة أفريقيا في مجلس الأمن؟ أين تمثيل قارة أمريكا الجنوبية في مجلس الأمن؟ أين تمثيل الدول الإسلامية في مجلس الأمن؟ لقد تم فتح الحدود بين إريتريا وأثيوبيا قريبا منذ يعني شهرين أو ثلاثة بعد حرب طويلة بينهما، لكن المصالح المشتركة بينهما نحت الصراع جانبا. وحدود أخرى يمكن أن تفتح بين الجزائر والمغرب بتدخل المنظمة الدول منظمة التعاون الإسلامي. يمكن يعني تم حصارنا داخل حدود بلادنا بل مدننا الصغيره التي نعيش فيها في عالم اضحت المسافات فيه معدومه بالانترنت والاتصالات. لماذا لا تنشئ منظمه التعاون الاسلامي هيئه داخلها هدفها تعريف الشعوب الاسلاميه بالثقافات المختلفه لها وتبادل الوفود الشعبيه والرسميه ومنظمات ومن المجتمع المدني بين دولها لعوده روح الامه الواحده من جديد. الاهداف يجب ان تكون كبيره في ظل نظام جديد يتشكل يسعى فيه الجميع للسيادة والقيادة فأنت من حقك أن تسعى القيادة كما يسعى إليها غيرك نحن لا نريد أن نعتدي على أحد فقط علينا أن نمنع الآخرين من الاعتداء علينا وعلى منظمة التعاون الإسلامي أن تكون على قدر التحديات بعظم الأهداف وتحمل المسؤولية وتكوين تكتلا اقتصاديا قويا يمكنه التأثير على القرار السياسي الدولي والمشاركة في حل الصراعات الإقليمية كما قامت منظمة شنغهاي من قبل التجارة المسلمين نشروا الإسلام عن طريق التجارة في شرق آسيا والآن علينا أن نعيد ذلك مرة أخرى باستخدام التعاون الاقتصادي كوسيلة لحل الصراعات السياسية بين الدول الإسلامية شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته